السلام عليكم اخوتي، لاباس عليكم؟ بخير. مرحبا بكم عند الجبلية والف مرحبا. الجبلية نهار ان شاء الله يا ربي جات صايم معكم اخوتي واحد القراش اللي يجوا فانين ان شاء الله يا ربي العالمين، بغيت نشاركها معكم. مرحبا بكم والف مرحبا. هنا الكاس الاول درت فيه نص الزبدة مذوبه ونص ديال الزيت ونص وكاس ديال اللتشين وكاس ديال الحليب اللي يكون دافي، ودرت اخوتي كاس السنيده، ودرت هنايا جنجلان وحبه حلاوة، شوية د الملحة والخميره، وهنا واحد الفانيليا وواحد البيضة اخوتي. كما تشوفوا عندي واحد جوج شخصيات ديال الخميره ديال الحلوى. فنخلط هادشي مع بعضياته، ولكن الخميره بان لي الحال بارد، زدت واحد شوية. بغيت نقول لكم اخوتي الخميره غير يعني ديروا واحد جوج معالق، حيت عذبني باش خمر لي الحال بارد بزاف. غير ديروا زعما الخميره وصافي. بالنسبة لهنا الطحين اخوتي كما شفتوا درت عيني ميزاني، والله ما عبرت معاكم. صافي كتخليوه جاري جاري اخوتي جاري. المهم جرته من هذا اللي عندي، خاص يكون جاري واحد شوية خفيف.